السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعيني عزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم يوميات رجاء. ونبداو الفيديو ديالنا بحال ديما بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا الحبيب. فيديو ديال اليوم شاركت معكم في جولة في افران ونواحي افران. صراحة كنا واحد الخرجه، خرجنا واحد النهار مشينا قيلنا في افران، كان داز نهار واعر، وشاركت معكم بعض اللقطات في افران. المهم بصراحة افران مدينة زوينة بزاف ونقيه وفيها الطبيعة بزاف، يعني تبارك الله راه ما شاء الله مدينة افران رائعة والله العظيم. ومع هاد الحرارة والجو سخون بزاف، صافي كنا مشينا دوزنا فيها واحد النهار، واخا حتى هي واخا هكاك سخونة، كنا مشينا لها شحال هادي، كان ساعات كان واخا المدينة اللي ساكنين فيها سخونة، فاش مشينا لها لقيناها باردة. هاد المرة لا، لقيناها حتى هي تقريبا نفس الحرارة اللي في المدينة اللي كنا ساكنين فيها، واخا شوية ولكن ماشي بعدا فيها الحرارة حتى هي. صراحة دوزنا النهار فيها واعر، وشاركت معكم كي قلت لكم بعض اللقطات، درت لكم فيديو من هنا وفيديو من هنا، وصورت لكم القروضه كيف شفتوا في بداية الفيديو. شكون اللي ما تيحملش القروضه بحالي؟ انا ما تنحملهمش، ولكن اللي عجبوني تيعجبني بحال كنصورهم، تنخاف منهم، راه تنزومي لكم الكاميرا تنقرب باش نصورهم، ولكن والله العظيم الا كنموت منهم بالخوف. المهم داز واحد النهار صراحة الله، نتمنى لاي واحد ملي كتخرجي واخا كتسافري غير من مدينة لمدينة، يعني مدينة قريبه كتمشي مدينة ثانية وكتخرجي وكتبدلي الجو وكدوري وهذا، كتحسي براسك كتبدلي الطاقة والله العظيم، الطاقة كتجدد ليك، يعني كترجعي بطاقة جديدة والله العظيم. داز واحد النهار زوين بزاف مع اختي وليداتها وماما، الحمد لله وليداتي، كان داز نهار واعر. وكيف قلت لكم شاركت معكم بعض اللقطات وصافي، خليكم مع الفيديو تشوفوا مغربنا شحال زوين تبارك الله. راه المغرب كله زوين، واي مدينة كل وحده، كل مدينة وعندها يعني جمالها خاص. صراحة انا كتعجبني افران بالنقاوه ديالها، يعني تبارك الله كتلقايها بواحد النقاوه، يعني ما شاء الله والله العظيم محافظة على النقاوه ديالها، الطبيعة ديالها ما شاء الله، زعما صراحة الله زوينة بزاف. صافي هنا كنا تغدينا وسالينا ومشينا شرينا la glace، شاركت معكم داك اللقطة خفيفة ديال la glace. كنا الغدا ما تغدينا الصراحة في القهوة، دينا غدانا معنا من الدار، كنا طيبنا الحمى في الدار ودينا شليضه وصافي، ومشينا فرشنا حسيران تحت واحد الغابة تحت واحد الشجرة وتغدينا حتى العشية كنا كلينا في القهوة. صافي تغدينا ودينا الوليدات خدينا لهم la glace، وحتى حنا الكبار والله العظيم مع هاد الحرارة ملي كتغدي ضروري كتبغي شي حاجة بحال هكا باردة تبردي بها. صافي وكنا مشينا درنا شوية هكا في المدينة، صورنا شي شوية هكا صورنا ديال الوليدات ودرنا شوية. صافي كان قريب العصر، كنا مشينا لواحد البلاصة قريبه لإفران، بعيدة على إفران شي 10 دقائق، واحد الشلال اللي ما عقلتش على سميتو والله العظيم ما عقلت على سميتو، زعما كان سميتو في راسي وفي الطرف ديال لساني، وتنمونطي الفيديو عيت غير ما نتفكر باش نقول لكم السمية ديالو، ما عقلتش عليه، زعما باش الناس اللي يمشيو لإفران يمشيو لهاد الشلال هذا. ما يديروش الغلط اللي درنا حنا ملي مشينا لهاد الشلال هذا ولقينا بحال هكا، ولقينا الناس يعني مخيمين تما ومطيبين الطواجن تما ومطيبين الغدا تما. قلنا ندمنا اللي ما جيناش بكري والله العظيم، حتى تغدينا تقريبا العصر عاد مشينا له. اصلا حنا كنا مشينا معطلين، كنا ناويين زعما نمشيو بالصباح بكري، ساعة مشينا حتى لداك جوايه الدور تقرب الظهر عاد مشينا مع داك 12 بحال هكاك، جوج لارب كنا وصلنا لإفران. صافي تغدينا صلينا الظهر، دينا الوليدات كيدوروا، ومن قرب العصر كنا مشينا لهاد البلاصة هادي. والله العظيم قلنا ان شاء الله المرة الجاية غنرجعوا لتما ونديروا طاجين تما بحال هكا نقيلوا تما نهار كامل. هاد البلاصة والله العظيم الا جنة، وحق الله العظيم الا جنة. هاد الشلال هذا كيف قلت لكم بعيد على إفران بواحد 10 دقائق، ومنين كتوصلي كتبغي تمشي له كتخلي الطوموبيل، كيخليو الناس الطوموبيل الفوق في الشانطي، كنهبطوا في واحد الهبطه هكا واحد 5 دقائق 4 دقائق بحال هكاك، في واحد الهبطه كنهبطوا لهاد الشلال بحال هكا. صافي كيف قلت لكم لقينا الناس تما دايرين الطواجن اللي شاوي، كل واحد الناس تما مقيلين تما، ولكن مبرده هاد البلاصة والله العظيم الا مبرده. وداك الماء داك الشلال داك الماء بارد بارد سبحان الله العظيم، واحد البرودة ما شاء الله، وحلو وخفيف والله العظيم. كنا تغدينا وكتحسي براسك، راكم عارفين الانسان ملي كيتغدى كيحس براسو مثقل كرشو ثقيلة عليه. شربنا داك الماء بحال كيهضم وخفيف وحلو والله العظيم زوين سبحان الله. كنا جبنا معنا واحد البيدو للدار، قال لي اخويا حشومه عليكم نكون غير جبتو منه بزاف، قال لي هاد الماء سبحان الله زوين. صافي دوزنا تما واحد شوية الدراري لعبوا في داك الماء، واخا ما كتقدريش تخشيه فيه، لعبوا الدراري شي شوية شوية وما يبانونا القروضه دايزين من بعيد. صافي كنا بغينا كنمشيو عندهم نعطيهم ياكلوا نصوروهم هذا، وبقاو تيهربوا. صافي قال لنا راجل اختي يلاه نمشيو للفوق واحد البلاصة تما عاوتاني بعيدة من داك الشلال، راه كيكونوا تما القروضه في العشية بزاف. صافي مشينا لقيناهم في الطريق سبحان الله العظيم كيف دايرين القروضه. انا بعدا ما عزازينش عليا صراحة، ما تنحملهمش، تنخاف منهم، واخا هما ما تياديوك ما والو، هما باغيين غير ياكلوا. يعني شوفوا هنا في هاد اللقطة تنعطيه داك الحبة ديال البطيخ باش ياكلها، ما قدرش نمدها ليه، هو راه بس كان باغي غير يشدها مني بيديه وانا خايفة منه. صافي كنلوح عليه في الارض بحال هكا، تنقرب ما نقدرش نقرب منهم، تنزومي الكاميرا وتنصور لكم من بعيد، تنشد لكم زعما على داك القروضه. وهذه شوفوا سبحان الله العظيم عاوتاني مركبة ولدها فوق ظهرها، محمله ولدها وماشية زعما. هاد القروضه سبحان الله العظيم والله العظيم الى ما شاء الله، وسبحان الله العظيم غير الحيوانات، وشوفوا كيفاش كيتصرفوا كيفاش كيتعاملوا سبحان الله. قلت لكم سبحان الله انا تنخاف منهم، ما عرفت. تقولي ماما ها انت غير شوفي، غير وقفي بلاصتك ومدي لهم داك الحبة ديال الكاوكاو ولا داك الحبة ديال البطيخ، راه غير شدها منك ما ياديك ما يدير لك والو. تنقول لها لا، وتيشوفوا عندك الماكلة تيجيو سبحان الله يدوروا بك. واحد البنت هزه واحد نص دلاحه في يديها وهي تيجري يجري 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 واحد القرد تما فين خلعني انا صراحة وخفت منهم، جا تيجري وشدها منها بحال هكا ومشى تيهرب. عاوتاني وحده هزه الميكه عندها فيها التفاح جا كيجري شدها منها. يعني واخا هكاك خص الانسان يرد بالو منهم. راه قالت لي ماما واحد المرة وحده خطف لها التليفون، قالت لي شافتو دار التليفون من يديها. انا تنصورهم من بعيد، تنزوم عليهم الكاميرا بحال هكا، تنلوح لهم كاوكاو تنقول له سير اخويا تاكل بعد غير مني. وسبحان الله مشى ولدي حط لهم قرعه الماء بحال هكا، جهز داك القرعة وبقى تيشرب سبحان الله العظيم. صافي كنا دوزنا نهارنا صراحة، داز نهار واعر والله العظيم. الانسان كيحس براسو كيبدل كيجدد الطاقة والله العظيم. دوزنا نهار زوين، شاركتو معاكم كيفاش نهار بسيط وصافي. في العشية كنا رجعنا عاوتاني لإفران، تعشينا ورجعنا بحالنا لمدينتنا، واخا الحرارة، ولكن الحمد لله على كل حال. هذا هو الفيديو ديالي، عرفتوا هذا الفيديو والله العظيم لا شي اسبوع دابا هو عندي، عاد كتب باش نحطو لكم. ما كنعكز بزاف باش نمونطي الفيديو مع هذا الجو وهاد الحرارة وهاد الصهد، والله العظيم الا كنعكز باش نمونطي الفيديو ونمونطيه. غير سمحوا لي وسمحوا لي الا كثرت عليكم ولا طولت عليكم في الهضرة، راه كنبغي نشارك معكم اي حاجة كنديرها، راه غير العكز وصافي والله العظيم. حتى في افران راه ما صورتش معكم بادق التفاصيل، غير بعض اللقطات بحال هكا فهاد القروض عجبوني بحال هكا تياكلوا، بقيت كنصور فيهم وصافي. صافي كان هذا هو الفيديو ديالي ديال نهار اليوم، هادشي اللي كاين شاركته معكم. صافي قلت لكم بعد ما سالينا تعشينا، كان واحد عشانا كنا خدينا دجاج. ضروري انا بعدا ما نمشي لإفران تيعجبني الدجاج ديال إفران، ناخذ الدجاج كيكون زوين وعندهم واحد الدجاج سبحان الله مشوي بنين. صافي كان هذا هو الفيديو ديالي ديال نهار اليوم، وصل النهاية ديالو. كنقول لكم السلام عليكم وشكرا لكم بزاف يا اغلى متتبعين، وسمحوا لي بزاف الا طولت عليكم وكثرت عليكم في الهضرة. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش خليو لي اللايك، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.